You don't look so good. Ha baby, s'jena një lately. Shku 2 muj që po më erdhe dhe i treti. Senet po ndrojnë të mu më koni njeti. Faj është jami ama jo bash i kejti. هلا والله شباب، شخباركم؟ يا رب تكونوا بخير. وياكم سيوف العراقي. طبعا شباب، مثل ما تشوفون داخل gameplay مجاني فعالية درع رجل الشتاء. المهم اليوم احكي لكم شوي عن هذا الدرع. زين، طبعا شباب، كل احنا نعرف انه هذا الدرع مميز كلش والكل يريد يفتحه. ليش؟ لانه ما يجي بس كل رأس السنة الشركة تنزل عليه فعالية او فد شي حتى اللاعبين ياخذونه. زين، فهذا الدرع كلش مميز، درع رجل الشتاء عفوا. المهم شباب، هواي من الشباب سألوني قالوا: سيف، صحيح هذا الدرع server واحد؟ لا اخواني، هذا الدرع مو server واحد تنزل عليه، لا، ينزل عدة سيرفرات، بس هذا السيرفرات كلها قوية، يعني هسه اللي يسجل يتورط. طبعا دا العب بال joystick. فالمهم مثل ما تشوفون داخل gameplay مجاني فعالية درع رجل الشتاء. المهم، فمثل ما قلت لكم، اللي يسجل هسه يتورط. ليش؟ لانه السيرفرات اللي بالبداية كلها تكون قوية، عرفت شلون علي؟ بس خلي افعل الجائزة المضاعفة. okay، فالمهم شباب، السيرفرات قلت لكم بالبداية انك هذا لا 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 موت. طبعا دا العب بال joystick. فالمهم مثل ما قلت لكم، السيرفرات اللي بالبداية كلها تكون قوية. ليش؟ لانه يعني اغلب اللاعبين او اكثر اللاعبين يسجلون بالبداية، فاكيد يكون السيرفرات قوية. سنة هذا يموت. okay، زين، شلون تحصله؟ okay، شلون يعني شو وقت تسجل؟ تسجل اخر 24 ساعة افضل شيء يوصل لك. تلال درعا، موت لك ذاك الثاني، موت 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 موت. اي والله زين مات. okay، تعال الثاني، تعال تعال تعال. فمثل ما قلت لكم شباب، لا، ليش هيك؟ تسجل اخر 24 ساعة. زين، يعني انت وحظك، يا اما يطلع لك server زين يا اما يطلع لك، فيعني اعطيكم نسبة احتمالات، يعني اخر 24 ساعة افضل شيء حتى يطلع لك server يعني ممتاز لا بأس به، لانه السيرفرات كلها قوية بصراحة. ما اعتقد انه تلقى لك صار لك لا، فما اعتقد انه تلقى لك يعني server ضعيف. okay، فاخر 24 ساعة هو افضل حل. زين، هذه الشغلة الاولى. الشغلة الثانية شو يعني لك انطونا مجال تقول مدفعية مو سلاح. شنو هذا؟ طلقة واحدة يقتل. شنو هاي؟ والله يعقدنا هذه الفعالية. طبعا انا ما العبها، اكرهها كلش. زين ما اخذ الدرع انا من زمان نقتل هذا الدرعان. okay، فالمهم شباب، هذه الشغلة الاولى، قلت لكم هسه اخر 24 ساعة. زين، الشغلة الثانية تحصل بها الدرع، تقدر تحصل الدرع من الشريط. ليش؟ لانه بالشريط يعطيك القطع المهمة بالدرع. نقتل هذا. okay، زين، هذه الشغلة الثانية. الشغلة الثالثة، طبعا هذا الدرع مميز، فالشركة تنزل عليه، يعني تكرر نفس الفعالية لمدة 4 مرات، يعني اربع قطع من الدرع تقدر تاخذهم من الشريط. okay، هسه نزلت فعالية وخلصت، كلكم تعرفونها، الفعالية الاولى مال هذا الدرع. زين، هسه احنا حاليا بالثانية. بعد ايش قد؟ بعد فعاليتين عن هذا الدرع راح تنزل. طبعا تقدر تتحصل الدرع منين؟ من الشريط الموجود بالفعالية. سنقتل هذا، موت. okay، والله ذي ال joystick خرافية. okay شباب، فهذه الشغلة الثانية. زين، نجي للشغلة الاهم. okay، الشركة نزلت طبعا تخفيض، هذا التخفيض موجود على حزم الاسلحة وحزم الدروع. بس انا لا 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 موت. والله شيء خرافي هذا ال joystick. okay شباب، فمثل ما قلت، اكيد كلكم هسه شفتوا التخفيض. طبعا التخفيض موجود عند الكل، موجود على، والله مدفع هذا السلاح كلش اكرهه بصراحة، ثقيل كلش. okay، فاكيد كلكم شفتوا التخفيض الموجود على حزم الدروع وحزم الأسلحة. زين، الشركة سوت، يعني هسه انت من تجي تفتح حزم دروع يطلع لك ثلاثة بطايق حزم الدروع. ركز وياي شلون تحصل هذا الدرع. تجي تفتح حزم دروع لانه موجود تخفيض، التخفيض راح يستمر لمدة تقريبا يومين، راح يظل موجود تخفيض. انا ثلاث لكن لا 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 لا، والله اكره هذا السلاح والكعبة اكرهه كلش، ما اعرف عن طلقة واحدة شنو هذا. okay، فمثل ما قلت لكم شباب، التخفيض موجود حاليا عند الكل لمدة يومين. okay، فانت شو تسوي؟ تروح تفتح حزم، هذا الحزم راح يطلع لك فيها ثلاث بطاقات، يعني مو بطاقتين ذهبية، لا، يطلع لك فيها ثلاثة. okay، فهذا الشيء من جانبك انت. زين، بعد ما فتحت حزم الدروع ايش راح يطلع لك؟ يطلع لك القطع مال هذا الدرع. okay، يعني هذا التخفيض هذا الشيء مهم كلش حتى تحصل الدرع. تروح تفتح، يعني اذا ما قدرت تلعب مثل فعالية او هيك شيء ما تقدر تلعبها، تقدر تفتح حزم الدروع اذا كانت عندك ارصدة، لانه موجود حاليا تخفيض. Okay، فتفتح حزم دروع، راح يطلع لك القطع مال هذا الدرع المميز. Okay، درع رجل الشتاء. عرفتوا علي شلون شباب؟ فهذه افضل حل حتى تحصل هذا الدرع المميز، يعني هذا افضل حلول انطيتكم اياها، لانه السيرفرات يعني انك تل هذا الارعن ولك بس موت الله ولا حد مو سلاح هذا جد اكره. شنو هذه؟ Okay، هذول اثنين من هنا. تعال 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 تعال، موت انت الثاني. لا لا، اي هم زين قتلته. طبعا ما اعرف النت شبيه، مثل الثقيل نوعا ما اعتقد. Okay، فمثل ما قلت لكم، شنو هاي؟ مو والله قتلته. شنو هاي؟ شنو هذا النت؟ Okay شباب، طبعا اتمنى انه يكون الصوت واضح. فمثل ما قلت لكم شباب، هذه افضل حلول انطيتكم اياها. يا اما تسجل اخر 24 ساعة حتى يطلع لك server ممتاز. الشيء الثاني تقدر من الشريط الموجود بالفعالية، لانه بعد عندكم فعاليتين راح تنزل. Okay، فعاليتين عن هذا الدرع راح تنزل. هسه نزلت وحده واحنا حاليا بالثانية، وراح تخلص بعد اثنين. Okay، فتقدر تحصله من الشريط. الشغلة الثالثة ايضا، بس انا اقتل هذا. موت موت موت، يا هم زين. Okay، اكو واحد هنا، ليش تقتلني؟ تعال، اكو واحد طبعا هنا أنا. موت، لا راح يقتلني. اي والله هم زين قتلته. الشغلة الثالثة تقدر تحصله من حزم الدروع. Okay، تفتح حزم دروع يطلع لك. والله شيء خرافي هذا ال joystick الصراحة. Okay، طبعا شباب اتمنى انه استفادتوا من هذا المعلومة او هذا الفيديو. Okay، بعد وينك؟ واحد هنا. طبعا ما اركز، يعني دا احكي والعب ما اركز والله، انا يعني ما اعرف وين اروح. تعال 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 تعال، موت. لا والله هذا السلاح يعني كلش مكروه، تقول مدفعية وترمي بي. شنو هذه؟ Okay، فشباب يعني هذه افضل حلول انطيتكم اياها حتى تحصلون هذا الدرع المميز، يعني حرامات يروح عليكم. Okay، لك شنو هذا؟ الله يعقدني. طبعا هذا السلاح كلش اكرهه، ما ادري ليش اكرهه، طلقة واحدة يقتل. شنو هاي؟ Okay، تعال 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 تعال، لك موت، راح يقتلني. طبعا اكو واحد وراي دا يرمي. اي والله هذا ليش تقتلني ارعن؟ طبعا اكو واحد، وينه وينه هذا؟ موت. شنو هذه؟ لك والله سلاح يعقد بالكعبة. شنو هذا السلاح؟ مجرم هذا السلاح. Okay، تعال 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 تعال. لا والله ما اركز، ما اعرف، يعني كانه ما ادري ايش كاض لك هيك شيء. تعال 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 تعال. اي والله زين مات. 35. زين، طبعا اكو فد ملاحظة بسيطة اذا انا يعني احكي لكم اياها شباب. طبعا اللي يلعب بالفعاليه انصحه انه يفعل مضاعفات افضل. Okay، يعني مو تنسى ما تفعل مضاعفات، لا، فعل مضاعفات افضل حتى يزيد نقاطك. Okay، واذا ما عندك مضاعفات حتى لو تعرف تبدلهم، يعني بنسور هم فعلهم افضل شيء. Okay، يعني المضاعفات شيء مهم كلش حتى تقدم نقاطك. المهم شباب، لهنا وصلت لنهاية الحلقة. مثل ما تشوفون خلص ال game. اتمنى انه استمتعتوا بي واستفادتوا من هذه المعلومة البسيطة او هذا الشرح. سوي like للمقطع اذا عجبك. مع السلامة. Fire when the storm hits you. That's it, Brian?